الفكرة كلها يا جماعة انه ممكن باي بواقي خشب موجود عندك، اي نوع من الخشب، اوعى ترمي حاجة. لو حد قال لك انت ما بترميش خشب خالص، قول لهم عشان هعمل مشروع خلة سنان. الخلة السنان بتنفع، فخلي كل الخشب عندك. الموضوع ده ما بياخدش اكتر من نص ساعة بالكتير تكون خلص، بس هو بياخد وقت اللزق وكلام من ده. بعد كده بقى ممكن تكتب هنا بالليزر اي حاجة عايزها، ممكن تضخمها عشان تحط كريدت كاردز جوه او حاجة زي كده. زي ما انتوا شايفين الموضوع سهل. يلا سلام عليكم، اشوفكم في الحلقة الجاية ان شاء الله.